بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبعا أغنية عمرو دياب يا بلدنا يا حلوة، ونسبة المشاهدة العالية اللي حققتها وإعجاب الناس بيها ما كانتش مفاجأة من عمرو دياب، لأنه دايما بيبهرنا بأغانيه الجميلة. المفاجأة إنه أظهر لنا نافورة النيل أو نافورة عروس النيل في ثوبها الجديد بعد ما طورتها بلدنا الحلوة فعلا بعد سنوات طويلة من إهمالها. تعالوا نشوف مع بعض إيه قصة نافورة النيل. نافورة النيل أنشئت عام 1956 في عهد الرئيس الراحل جمال عبد الناصر في وسط النيل، وهي قريبة من كوبري الجلاء، وتقع أمام منزل الزعيم الراحل محمد أنور السادات، وهي عبارة عن طابقين، ويخرج الماء من وسطها بارتفاع 100 متر، ويحيط بها أكثر من 16 كشافا للإضاءة تحت الماء، إضافة إلى 32 نافورة صغيرة تخرج منها، و32 كشافا كهربيا تحت الماء. وفي الطابق السفلي 64 ماسورة يخرج منها الفائض في شكل ستائر مائية جميلة تحيط بها. والشركة التي قامت على تركيبها هي الشركة الألمانية جوليوس بيرجر للأشغال العمومية. ولو دخلتم موقع ذاكرة مصر المعاصرة التابع لمكتبة الإسكندرية هتلاقوا صور العمال وهم بيبنوا النافورة في مشاهد عظيمة جدا. النافورة دي حفرتها السينما المصرية في ذاكرتنا من خلال عدد من الأفلام المصرية القديمة، وأشهرها فيلم عروس النيل اللي كان بطولة لبنى عبد العزيز ورشدي أباظة، وده تم إنتاجه عام 1963. ظهرت النافورة في الفيلم من خلال المشهد اللي ألقت فيه البطلة نفسها في النيل بجوار النافورة أثناء إقامة حفل عروس النيل. ولكن للأسف هذا المعلم السياحي الرائع توقف عن العمل منذ 30 عام تقريبا، وأصبحت تعمل في المناسبات فقط ولمدة قصيرة جدا لا تتعدى ساعتين تقريبا، لأن معدات ضخ المياه لا تتحمل أكثر من هذا الوقت. ظل المصريون يراودهم حلم تطوير النافورة والاستفادة منها، خاصة إن موقعها فريد في وسط النيل ويطل عليها فنادق عريقة وعدد كبير من المطاعم والمراكب النيلية السياحية والنوادي والفنادق العائمة. وبالفعل كانت هناك محاولات لتطوير نافورة النيل، ولكن فشلت بسبب ارتفاع التكلفة المالية لها. وفي أبريل 2018 تولى الفريق محمد سعيد العصار رحمه الله وزير الدولة للإنتاج الحربي بحث سبل تطوير نافورة النيل، وبالفعل تم تطوير النافورة وإعادتها مرة أخرى إلى حياة المصريين بشكلها الجمالي الذي كانت عليه عام 1956، والذي ظهر في أغنية الفنان عمرو دياب يا بلدنا يا حلوة. نتمنى إن بلدنا تفضل دايما حلوة. ودي كانت معلومتنا النهاردة في حكاية جميلة. انتظرونا في معلومة جديدة في حكاية جديدة.